اهلا وسهلا. السلام عليكم. اهلا وسهلا. كيفك أخبارك؟ السلام على أخبارك؟ إن الحبيب، شاء الله الله بخير. يسعدك، حياك الله. اهلا وسهلا، تفضل تفضل. في بس غير هذا المكان هون؟ هذا احلى مكان اخترت لك اياه من بين كل المناطق اللي موجودة عندنا بهالمنتزه لاجل حضرتك انت. بس لو انه في غير هذا المكان يعني لو يا روحي والله عم بنصحك نصيحة لوجه الله تعالى، احلى قعدة ماي وفي بس يا يعني لو انه في لك اقعد. خلص امرك امرك يا دركسيون. شو دركسيون هي؟ من وين جايب لي هذا دركسيون؟ شو اسمه؟ اسمه قرصون. قرصون، معيتك بصحن سيجارة. تكرم عينك. الله يكرمك. يا ميت اهلا وسهلا، تفضل. الله يجزيك الرديات. طلباتك روحي. جيب لنا ارجيلي زكاتك. ايه تكرم. ولا شو صحن سيجارة لكان؟ خيو انت اخو مرائي هيك، انا بدخن وبارجل سوا. امرك. ما شاء الله. وهي احلى ارجيله. لا لاحلى شاب بالمنتزه حبيبي. لك الله يسعد لي اياه. حياك الله يا غالي. ليه كنت حطها باخر الاستراد؟ انت وين حطيتها؟ مشان واجبك حبيبي. ايه على راسي والله، الله يسعدك. لك لك شو عم تساوي؟ شو عم تساوي هيك؟ عم شغل لك اياها. لك مين قال لك تشغلها انت؟ لك انت اول مرة تفوت على المطاعم؟ بدك صراحة؟ ايه. اه. اوعى تفوتوا بتم شبه دركسيون، يا دركسيون، ليش هيك مع مراد هاد؟ يا حبيب يا حكينا خذ وعينا ما تعرف لك بس فهمني منين قالوا لك هذا دركسيون؟ شو اسمه؟ اسمه قرصون. قرصون، يعني عامل بالمطعم. على راسي والله. بس إيه، الله يسلم كاسة راسك. مي بس معيتك. إيه تكرم عيونك. الله بدك يكرمك. شيء غيره؟ لا بس كاسة مي. الزبون اللي معك على هو يطلع لي منه شيء اخر السهرة. هاي كاسة مي. الله يسلم الديات يا بدك زلمة. شي فنجان قهوة، كاسة شاي لوعد عند ارملي. طيب ليش ما حكيت؟ جيب بالتنقيط بس فنجان قهوة تحت زكاتك. امك لشوف. والله طبيعي. جيب كاس فنجان قهوة على كاس السريع. فنجان قهوة ولا قهوة؟ قهوة بشاي على السريع. إيه من وين راح يجيب فنجان القهوة؟ من كوكب زحل؟ خليني اقوم شوفه خيو. ريح لي شوي من هالزبون. قاعد عم تتمرجح يا زلمة، انا عم استنى فنجان القهوة. بسم الله الرحمن الرحيم. فنجان القهوة لسه ما خلص، عم استناه، ما عم اتمرجح. انت استنى حدي؟ استناه حدك بمنتزه حلب كلياته ما في غير حضرتك يعني؟ تجي استنى حدي، تعال. روح، انا هلا بجي لعندك. لا تطول. خلص روح. اهلين بالحبيب. الله يسلم الديات. تفضل خيو، هاي احلى فنجان قهوة. وهي الله يجير الديات. معلم بس زكاتك واحد شوكولا مع امه. شو؟ شوكولا مع امه، هذا شوكولا مو فهمني. شوكولا، هذا شوكولا مع امه. ايه قصدك انت شوكولامو؟ ايه هاي شوكولامو. امرك. راسي والله، الله يسعدك. بعتذر منك والله يا روحي. ايه الشوكولامو خالص من عندنا. خالص شوكولامو؟ ايه والله خالص. شو هالمطعم له منتزه ما فيه شوكولامو؟ شوف على القصة يا زلمة. السلام إيه بس عليكم. تعال تعال تعال، لا الحساب. الله بيحاسب الجميع معلمي. إيه تعال الا يلي بحب النبي. الله لا يوفقه، تعبني تعب الحرامية. حارق النفس، الله لا يوفقه. سلامة روحك. الله لا يسلمك. بحب.